Coucou les amis, bonjour et bienvenue sur ma chaîne YouTube pour une nouvelle vidéo, une nouvelle shiwa pour le mois de Ramadan. Donc, اليوم غنوجدوا بسطيلة fruits de mer. Bstida fruits de mer, très facile, très simple, comme d'habitude pour les débutants comme moi. Donc, il n'y aura pas trop de complications, des choses très simples. Donc, ما نضيعوش الوقت, نخليكم مع les ingrédients وندوزو باش نبداو la recette. À tout de suite. بالنسبة للمقادير عندنا 300 غرام ديال لي نوا دو سان جاك، 300 غرام ديال لي كروفيت، 4 ديال الروس ديال الثومه، حامض مصير، 2 معالق ديال لاصوص دو سوجا، فرماج محكوك مي تيبقى اختياري. هنا عندنا الكمون، البزار، الخرقوم، راس الحانوت، مليحه والتحميره، وهنايا ربيع مقطع طريفات صغار، اي بيان سور الشعريه الصينيه اللي غنديروها في الماء سخون توتالور باش تطلق. وندوزو باش نبداو البسطيله ديالنا. ا تو سويت. دونك دابا غنبداو بالتشرميله ديال الحوت، غنبداو بالربيع، غنزيدو عليه الحامض المصير، غنزيدو عليه التبزيره ديالنا، وغنزيدو الثومه، وغنزيدو صوص دو سوجا، اي بيان سور لويل دوليف، وغنحركوهم كاملين. ودابا غندوزو باش نشحرو لي كروفيت اي لي نوا دو سان جاك. مي افون انا دوزتهم في الماء سخون بوندون 5 مينوت باش يطلقوا واحد شويه. تو ديبون الا شريتوهم ديجا بري كوي سي با لا بين، مي انا دوزتهم في الماء سخون. بار لا سويت غنشحرهم في شويه ديال الزيت وغنزيد عليهم التشرموله بار لا سويت. دونك ما تمشيو فين باش تكملوا معايا لا ريسيت. ا تو سويت. دونك دابا غنبداو نشحروا لي كروفيت هما الاولين. دونك غنطيبوهم على 2 جوايح، نخليهم يطيبوا شي شويه على هاد الجهه واحد 2 مينوت، غنقلبوهم على الجهه الاخرى. دابا تحمروا على جهه وغنقلبهم على الجهه الاخرى باش يتحمروا اونكور واحد 2 مينوت، ومن بعد غنحيدهم وغندير في بلاصتهم لي نوا دو سان جاك. ودابا حمرنا لي نوا دو سان جاك سور لي دو كوتي، وغناخدو التشرميله غنشحروها واحد شويه، مخصناش نحرقوها غير باش تطلق شي شويه والربيع ما يبقاش خضر. هذيك التشرميله رجعت معلكه مع داك الحامض مصير، يا سلام. ومن بعد غنزيدو لي كروفيت، نزيدو لي نوا سان جاك، وغنحركوهم كاملين باش تدخل فيهم التشرميله. وغادا نقطع لي نوا دو سان جاك طريفات صغار هما ولي كروفيت بيسكو البسطيله صغيوره. من بعد ما تشحروا مزيان مع التشرميله ونشفوا مزيان، ما خصهمش يكونوا ميدمين بزاف سينو غيفزقوا لينا البسطيله. دونك غنزيدوا لا فيرميسيل وغنحركوها مع الحوت. ومن الاحسن تقطعوا لا فيرميسيل باسكو سينو غتمحنكم في الخدمه ابري. متى تكون مقطعه طريفات صغار، من تجي تهزي الحشوه حتى تكون عليك سهله. انا ابري تعجبني نزيد شويه الفرomاج باش تتعلك. دابا الحشوه ديالنا واجده، دونك غنبداو نعمروا البسطيله. انا غنخدم بجوج انواع ديال الورقه، الصغيره والكبيره. غندير صغيره في وسط كبيره باش ما تجيناش رهيفه وتقطع لينا بار لا سويت. دونك غندهنهم شويه بالزيت مخلطه مع الزبده، ومن بعد غندور التمر. غندهنها واحد شويه، حتى هي غندهنها. دونك غناخذ الورقه الكبيره وغندير في وسطها الورقه الصغيره،
وغنعمرها بالحشوه. نعمر او ميم طون ندفع لداخل باش ما يبقاش بلاصه خاويه. ومن بعد غنبدا نجمع الورقه اي او ميم طون ندير الصفار ديال البيض باش ما تعاودش تحل. دونك فوالا البسطيله الاولانيه، وغادي نديرو نفس الطريقه البسطيلات الاخرين، كبيره فوسطها صغيره ونعمروها. ونجمعوا الورقه. اي فوالا لا دوزيام، ونكملوا بنفس الطريقه حتى نكملوا الحشوه والورقه اللي عندنا. دابا البسطيله ديالنا واجده، غندخلوها الفران اللي سخنته على 200 دوغري على 200 درجه، وغنخليها اونتر 20 حتى 25 دقيقه. بيسكو درنا جوج تاع الوراق دونك سي ميو نخليوها طيب ان بو بلوس. نورمالمون 15 مينوت سا سوفي، مي بيسكو درنا جوج وريقات خاصنا نخليوها واحد 20 حتى 25 مينوت كمسا يبقى لي الداخل طيب مزيان. ومن بعد ندوزو باش نشوفوا النتيجه النهائيه. وما تزابيوش غيست افيك موا. دونك فوالا البسطيله ديالنا واجده، يلا خرجتها من الفران، درت عليها شويه ديال اللوز مهرمش وزوقتها بلي كروفيت. دونك سهله فرانشمون، الفو واحد 30 مينوت اون تو pour la préparer. حتى ما كانش عندكم بزاف ديال لي فروي دو مير vous pouvez faire غير لي كروفيت ولا غير الكالامار. المهم ديروا باش هذاك الشيء اللي عندكم في الثلاجه، سي با لا بين باش تقولوا بسطيله خاص يكون عندنا المقادير بزاف باش عاد نديروها. دونك شنو عندكم في الثلاجه، الحوت اللي عندكم ليسونسيال يكون حوت بيض دو بريفيرونس. ورمضانكم encore une fois مبارك سعيد، ونقول لكم نتلاقاو encore une fois في une nouvelle recette ou une nouvelle شهيوة.